السلام عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان، وكي دايرين مع الحجر الصحي؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ مرحبا بكم في قناة اجي تشوف الطبيعة. خوتي خواتاتي، شوفوا الطبيعة، خضروا عويناتكم، الدنيا زوينة والجو زوين، الجو مشمش وبارد في نفس الوقت. ما أحلى الطبيعة ملي كتكون هادئة، مكيكونش فيها الضجيج. ما أحلى الطبيعة ملي كتكون مكالمية، مفيهاش الضجيج ديال بنادم ديال الناس. كتكون زوينة بزاف بزاف، ما كتسخى تفرق عليها، ما كتسخى تدخل من الطبيعة اللي كتكون ما فيهاش الضجيج، كتكون هادئة. كما عودناكم اخواني اخواتي، كيف عودناكم دائما كنجيب لكم الجديد في هذه القناة، وباش تشجعونا ديروا جيم لهاد القناة وتابوناو في هذه القناة وبارطاجيوها مع الأصدقاء ديالكم. وشكرا لكم، وهذا فضلا وليس أمرا، هذا فضلا منكم وليس أمرا منكم. طبيعة ما أحلاك يا طبيعة، ما أحلاك، ما أحلى الطبيعة مع الحجر الصحي، ما أحلى الطبيعة مع الحجر الصحي. ما أحلى الطبيعة مع الحجر الصحي. كيف كيقولوا الأغلبية الناس الثقيل والكالم، الراحة النفسية، وكتسمع زقزقات العصافير ملي كتكون الطبيعة كان فيه الخير حيت كيتأذوا الناس وكيموتوا الناس، ولكن كان فيه الخير باش نراجعوا الأوراق ديالنا ونعرفوا فرصنا فين حنا غاديين وفين وصلنا وشنو كيفاش كنتمشاو وفوقاش كنوقعوا. كيف كتشوفوا خوتي خواتاتي الغليمات سارحين هما ليهم الكسابة ديالهم